بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في حلقة جديدة من دموع المملكة، الحلقة رقم 152. كما تعرفوا رجعنا حلقات يومية بعد ما فات كملنا البوكيمون نتاع Masque Turquoise، ال DLC رقم 1 هبط على البوكيمون violet كملناه. donc تو نرجعو يوميا حلقة دموع المملكة، وكما قاعدين متواصلين باش نكملو. قبل ما نمشيو نقابلو غاناندور بالطبيعة نحاولو نكملو les missions ونكملو الخريطة، surtout نكملو الأضرحة اللي مازالونا. باهي، الحلقة متاع اليوم بما ان احنا لابسين اللبسة متاع Légasse، donc ثم quête متاع Légasse وفيها ضريح وفيها sanctuaire، نحاولو نكملوها ان شاء الله. وين بالضبط؟ في منطقة les Gérudos. هوني normalement هوني. باهي، أقرب حاجة لينا نمشيو المكان هذا. normalement هذه ما نجمو نعملوها إلا ما يبدا عندنا اللبسة نتاع Légasse عصابة. donc ما تنساوش الدعم للقناة، اشتركوا في القناة، نحبوا نوصل 1000 مشترك في أقرب وقت. وكيف كيف مازال لنا presque 1000 مشاهدة، 1000 ساعة مشاهدة، نحبوا زاد على المشاهدات مع نحبوا على المشاهدات. خنبدل باش نحبوا على المشاهدات زادة باش نوصلوا 4000 مشاهدة. لقطتنا 1000 مشاهدة إن شاء الله نوصلوها. نمشي لحظة فقط، ساعة غادي اللي شادينا برشا نخليو كلشي بابيل. شكون هنا؟ اوكي، هذه normalement إليسيس، اي صحيح مغارة. هاي المنطقة هذه ما نجمو ندخلوها مش كي نلبسو لبسة يقع. ثم 5 statues de grenouilles. اوكي، حاجة باهية باش يقمرهم على الخريطة. لازم نعطيوهم des bananes. اوكي. ثم واحدة قريبة أوي. بابيل قاعد برا. نمشيو للثانية. اوكي ثم كي تخرج. Diminuer avec moi. عفوا اسمه remède avec un vite de grioc. ديجا عندي منه، عندي بيس. اوكي ديجا رجل هذاك كيفاش هو اليا وهي ملي غودو ماخدين بعضهم، يعني ثم امكانيه انهم ملي غودوك يخرجوا من السيتي نتاعهم ينجموا ياخذوا من السكان الاخرين. باهين فلوس باهين سورتو تويكا. هنا ما تسكر. اوكي ثم تنين هذيك بالله. مادامنا شفناها التنين، مادامنا في فيسا خلينا نمشيو له فيسا ناخذو منه حاجة، خاطر les matières نتاع التنين نستحقوهم في تحسين الملابس القوية زاد. إيكاي هذه جات مش واحدة. إيكاي أوردراك، إيكاي ندغاك. Donc اوكي هكا ما عادش نوليو بردانين. Normalement نحطو ساعة البنانة وبعد اوكي. وين هي؟ اوكي قعدنا ثلاثة باهي تويكا. حالو نطلعو تويكا معنا هذوما. نحلو الإليسيس. عرفت كيف يطلعوكش. يلزمني اوف ماهيش مسو هذاك، ما يعطيني شيء، ما يعني لي شيء، خليه زيد. هكا كملنا المغارة. الفلاشات ديما normalement المغارة كملت. هذيك bien sûr نرجعو لها بعد. باهي تو مازالتلنا هذي. نخرجو. OK، هذاك ال griotte déjà عملناه. هكا نبدلو اللبسة متاعنا. مش حاجة أقوى من هذيك. OK، تويك باش ندورو. أنا غلط جات نشوفوها. وهما هذيك به هما كروكوسا. OK، OK، مغارة جديدة. يشدش معاك. من هوني المنت. أنا عندي كلام أقوى. نحيو هذه صحيح. باهي تو باش نمشيو لهذه. نقمرها نمشيو عن طريق هذا خير. Normalement ثم محراب، يعني ثم ضريح يوليو عن 4 أضرحة، نجمو ناخذ قلب واحد آخر. هاك. عندنا هذا أقرب حاجة لي السنتير. باهي قاعدين نقدمو. ادخل المغادي خير. اوكي يعني في المغارة. نطلع حالنا على الأرض. هاي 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 هاي. اوكي. زعما هوني هاي. Donc نمشيو. أول حاجة نحيو هذه، ثاني حاجة نلبسو لبسة. Bénédiction du Ravo. هذا ذريح رقم 4 نجمو تو نمشيو ناخذو يعني قلب آخر. باهي توكا ندورو نرجعو. Normalement فما Ulysses، normalement مش هوني. هبلوا أخي بحاجة هي هذه. فماش حاجة أخرى هوني. Normalement كا OK، قال لازمك تمشي تسلم على الشباب في المعقل نتاعهم. OK، نعرفو déjà مشينا برشا مرات وما نجمش ندخلو. OK déjà غاديك يعطينا حاجة، يعطينا حاجة ممتازة زادا. باهي، عملنا نمشيو للفي نشوفو شنو مازال لنا، يعني شنو عندناش لبسة نجمو نحصنوها، وبعد نمشيو ناخدو قلب ونكملو حلقتنا نتاع اليوم. هذا هكا يبان يلقى بالحق. لقيت حاجات اللي ناقصة باش نعملوها. Sabot di Santelio, Visser di Santelio. نجم نحصنوها. كيما عملنا في انفاس البرية نحصلوا الملابس الكل، يعني 100%، 100%. déjà اللي تبعنا، déjà ثم playlist على اليوتيوب على انفاس البرية ولا على الموقع 3share.ja، تنجموا تتبعوه. يعني كملنا 100%، 100% كل شيء. كي نلعبوا حاجة نكملوها 100%. هذول كلهم سنتاريو زادة. هذاي okay، هذاي كاكودا هذه كمل déjà 4. هذوما كاكودا باهي، نجمو نمشو ناخدو منطقة فيها سونيوم supérieur donc okay. هذا كيف سونيوم supérieur متطورش. كمل 4 okay. طبعا نقيدهم، يعني كذا واحد يتسجل نقيدهم في ورقة باش نعملوهم في الحلقات الجاية إن شاء الله، قداش نقصنا من كذا وكذا وكذا. okay ليبيلي الفورت ناخذوها من عند جو انرجي سونو بابيون غلا. اوكي كاين لي زالفاس الكتريك، هذا يفو كور غوليم. هذوما خاطر نتعمل برشا دونك ما حبيتش نطورهم، دونك خليهم هذوكم اخر حاجه نطوروهم. هذا الماكسيموم، هذا الماكسيموم. déjà عرفنا كيفاش ناخذو les étoiles. نعطيكم فيديو قصير كيفاش ناخذو des étoiles، يعني برشا des étoiles، خاطر هما déjà des étoiles يتسموا يعني نادرين الحصول عليهم. ثم طريقة كيفاش تحصل عليها برشا des étoiles. Saphir brut و des étoiles. Saphir brut عندي كان 5. okay قداش تولي بعد؟ تولي 20. ممتاز. هذا توباس كيف نطوروه. okay هذا ما تطوروش، هذا 100%. هذا ساعة سهلة. فيولات التومبو. okay هذا griffe de dragon blanc من 8 ولي 14. déjà هذا يتسمى déjà قوي، donc لازمنا نطوروه. يتسمى من اللبسة اللي قوية، كان تشوفوا في l'étoile الثاني ولي 14. Éclat de croc d'Ordrac. Fragment d'étoile يلزمو 4. Éclat griffe de Ordrac. ميساج يجي قدامنا نطوروه. هذا باش نطوروهم 100% كلهم. Donc هوني ما عادش، هذوما كلهم تلقاهم des toiles. OK، هذو مش ياخذونا الصنيوم، هذاك علاش donc من donc زايد. باهي، في نفس الوقت نمشيو كوكوريكو. ثم محل يبيع. ومنا نطوروا نزيدوا القلب ونكملوا الحلقة متاعنا. لا مش هوني. Donc هذا OK. كنحطوهم في flèche، ينجم ال flèche يمشي مع اقوى، اما احنا عشنا بهم باش نطوروا بهم. ناخذ القلب. OK، donc نوصل هوني نهاية حلقتنا نتاع اليوم. Donc نخليكم نقولكم اللقاء، ان شاء الله تكون الحلقة عجبتكم. ما تنساوش الاشتراك وباش تعملوا لايك على الفيديو، ونتقابلوا ان شاء الله غدوة في نفس الموعد مع حلقة جديدة من دموع المملكة. خليكم نقولكم اللقاء ان شاء الله.